Hello Kbidat, j'espère que vous allez bien. Après la vidéo de la présentation ou de l'eyeliner, جيتكم عاوتاني بune autre vidéo اللي غادي ندير لكم فيها كاع الماتيريال اللي غادي تحتاجوه في notre formation. C'est-à-dire كاع الميك-اب من les sourcils, le teint, le rouge à lèvres, le correction, كل شيء. يعني كاع les produits اللي غادي تحتاجوهم باش ديروا un make-up professionnel comme des make-up artistes professionnels. تبعوا معنا. ودابا غنبداو باول حاجه اللي هي الحجبان. وكما كتعرفوا بان العهد ديال الكارو في الحجبان مشى وما بقاش. دونك غادي نوريكم دابا دي برودوي ولا مانيير كيفاش خصكم ديروها، وبيان سور غادي يكون ان اوتر كور اللي غادي نوريكم اون ديتاي كيفاش تقدروا تراسيو حجبانكم بروفيسيونيل. اول برودوي يمكننا اننا نطرسيو به حجباننا هو هذا اللي كيكون ان جيل اللي كتصايب بالبانس ديالو نورمالمون. كتعزل لا كولور، بحال مثلا انتي لا كولور ديالك مارون كتخدمي بهذا المارون، كتشدي بانس ديال الحجبان وديك الساعه كتبقاي تراسي بهذا البانس شريطه بشريطه شريطه بشريطه باش يجي افي ناتوريل في لي سورسيل ديالك. وكاين لا دوزيام مانيير اللي هو قلم، يعني كاع البنات كيتراسيو بقلم، مي لا مانيير هي فاش كتختلف. سيتادير او ليو ديال انك تجي وديري كارو هنا سا سفي با، يعني خصك تجي عاوتاني لا ميم شوز ديري شريطه بشريطه شريطه بشريطه وسا ريفيان ميم. وموراها كتمشطوا الحاجب ديالكم بهادي، كتجي من هنا باش كتبلاندي كاع ديك الخطوطه اللي درتي، وموراها كتنقي تحت الحاجب ديالك بانتي سيرن. اي انتي سيرن كتستعملي، يا انتي سيرن بحال هكا، يا انتي سيرن اللي كيكون في باليت ديال كونتورينغ، ولا باش ما بغيتو وبيان سور بهاد البانس. وموراها كنديرو ماسكارا ديال الحجبان هكا، وكتمشطي الحجبان ديالك كومسا باش كيتفيكساو، و اون بليس كيعطي اون بريونس اللي كيخلي الحجبان يبانو مقادين. ودابا غادي ندوزو لي زيو، واول حاجه غادي نهضروا عليها هي الفاغ بوبيير. و تو دابور قبل ما نحطوا الفاغ بوبيير ديالنا كيخصنا نقيو تحت الحجبان بالكونسيلر. سيتادير الكونسيلر اللي كنديرو ما كنحطوش هي تحت الحجبان وصافي، كنديرو العين كامله وكنثبتوه بالباودر، يا اما لوز باودر يا اما الباودر اللي كتكون مضغوطه. من بعد نوريهم لكم. ومورها عاد كنابليكيو الاي شادو ديالنا باش ما كيجيش داكشي معنفج، خص ضروري يكون البلان فيه الباودر باش ملي كتحط عليه باودر ما كيبانش مزعلك. سمحوا لي على المصطلحات. ملي كنجيو نابليكيو الاي شادو ديالنا كيخص يكون البلان اصلا فيه الباودر باش كومسا ما كيبانش داكشي ما مقادش وماشي بروفيسيونيل، وحتى في البلايدين كيجينا ساهل. دونك غادي نوريكم اول حاجه دي تيب ديال لي زاي شادو اللي هادو دي زاي شادو عاديين، مي لي في ديالهم فريمون واعر، كاع لي كولور ديالهم خطيرين. غنجيو مثلا لهنا هاد الباليت هادي فيها كاع لي بريون جونغ بحال لي غليتر، هما كما كتشوفوا بحال دي غليتر في كاع لي كولور كيجيو فريمون واعرين، وفيها بيان سور حتى دي كولور اللي هما مات، مي لا بلوبار فيها ها نتوما باش تشوفوا فوالا ها لي في ديالهم كومسا. غادي ها نتوما باش تشوفوا كيجيو لي كولور ديالهم فريمون واعرين، وحتى لو بري ديالو الي ايبر ريزونابل. يعني باش نقول لكم هاد القضيه باش تكونوا عارفينها بان لو بري سا سينيفي با لا كاليتي، سيتادير تقدري تلقاي برودوي بثمن ناقص مي الكاليتي ديالو زوينه. ودابا ندوزو اون اوتر باليت اللي هي معروفه ديال هدى بيوتي نيود، وحتى هي كتحمق بزاف. هي لو بري ديالها شويه زايد مي لا كاليتي واعره بزاف. كما كتشوفوا لي كولور ديالهم فريمون مانيفيك. عندنا لا لي كولور مات لا لي كولور بريون و لي غليتر، مانيفيك بزاف هاد لا باليت. واخا لو بري ديالها زايد الكاليتي طالعه بزاف. غندوزو عاوتاني اون اوتر باليت. انا اصلا جادور لي باليت ديال هدى بيوتي،
هانتوما عندنا هادي اللي كتعرفوا كاملين هاد لا سيري ديال لي كولور. انا جادور هاد لا باليت موف حيت لي كولور فيها كيجيو خطيرين بزاف. وبيان سور البنات اللي عويناتهم صغيورين، يعني اللي عندها لا بوبيير موبيل كتكون صغيره باش كنبرزوها، كيخصنا نستعملوا غليتر. وشنو هو غليتر؟ هي لي كولور بريون، سيتادير بحال هادو كتلقاهم بحال دابا هذا في مارك اللي هي انترناسيونال اللي كلشي كيعرفها اللي هي نيكس. و لو بري ديالو ايبر ريزونابل، يعني هذا كتلقايه بقيله 7 اورو مع 8 اورو. لاكول ديالو دايره واقيلا شي 10 اورو. المهم ما يمكنش تلقاو كي بحالهم في لا كاليتي في اي مارك اخرى. كاين لي كولور بزاف. انا مثلا عندي هذا وعندي هذا وهذا غليتر عادي اللي كيتباع عند تلقايه عند اي بارفومري. لو بري ديالو تا هو ايبر ريزونابل، دايره واقيلا شي 50 درهم وزوين تا هو كيجي واعر. و اون فيت هو اللي دايره من هنايا من الفوق. انا باقي غندير لكم ان اوتر كور اللي غادي نوريكم فيه لي تيب دو بانس باش ديروا الماكياج. مي اون جينيرال هادوما لي بانس اللي غادي تحتاجوهم في ان لوك ديال الايز. عندكم ديال بليدينغ باش ابليكيو هادو باش ابليكيو فاغا بوبيير. عندكم هذا ديال الجناب، هذا ديال تحت، هذا باش نحطو غليتر. المهم اون جينيرال غادي نشرح لكم هادشي كامل في ان اوتر كور. والبنات بالنسبه للايلاينر كاينين دو تيب ديال الايلاينر. كاين اللي كيكون ستيلو اللي كيكون كي بحال هذا، وهذا انا كنصح به كاع البنات اللي يلا غيتعلموا يديروا ايلاينر. بحال اللي وريتكم في الكور اللي فات راه فريمون ساهل، كدوزيه كيترسم الايلاينر فاسيلمون. ورجعوا شوفوا الفيديو ديالي اللي قبل كوم سا غادي تشوفوا لا ميثود كيفاش ترسموا في ميم با واحد 30 سكوند. وكاين التيب الثاني اللي هو جيل. تشدي بانس بحال هذا وكتقاديه حتى هو كدوزي به كترسمي به الايلاينر ديالك. مي هو كيخصك تكوني اصلا مولفه كديري ايلاينر باش كومسا كيجيك حتى هو مقاد. ودابا البنات غادي ندوزو الايلاشز. كما كتعرفوا بان اي ميكاب ما غاديش يجي عاطي بلا شفار، حيت الشفار كيعطيو واحد الجماليه للعين. وكما كتعرفوا كاين شفار انديفيدويل اللي هما كيكونوا زغبه بزغبه كتركبيهم ها هما باش تشوفوهم مزيان. كيكونوا زغبه بزغبه وكيكونوا في الارقام. الويل كيكون ناتوريل، 10 كيكون شويه طويل، 12 كيجي طويل. وبحال اللي كتعرفوا كاين حتى البيرمانون ديال الشفار، ستادير اللي كيديروهم كيبقاو كيبقاو بلوتو 2 موا. وكاينين بزاف ديال لي كابينه اللي كيديروهم حتى هما كنصحكم ديروهم حيت ما كيأثروش على العين. نرجعوا للموضوع ديالنا. عندنا عاوتاني الشفار، مثلا عندنا ميكس لاشز. ها هي اللي انا كنحماق فريمون على ميكس لاشز لدرجه عندي بزاف منهم. لي حيتاش الزغبه ديالهم ناتوريل كتجي هكا كما كتشوفوا. الزغبه كتجي ناتوريل ديالهم ولو بري ديالهم زوين. نورمالمون كيتباعوا، تقدروا تلقاوهم عند اليومي بوتيك في الانستغرام، تقدروا تلقاوهم عند لازورد. كلهم كيبيعوهم ولو بري ديالهم باش تعرفوا 150 درهم. عندنا دوزيام اللي انا كيعجبوني الميك اب يومي، هادو وهادو وهادو. ولكن اللي ما غاديش توقعوه هو لو بري ديال هاد لي لاشز اللي كيجيو فريمون بافي ايبر ناتوريل وزوينين بزاف. وتقدروا تستعملوهم يمكن حتى اكثر من واحد 15 مره. اللي الا شفتو مزيان راه هما اللي مركبه دابا. بحال اللي قلت لكم ما غاديش تصدقوا لو بري ديال هاد لي لاشز اللي هو 15 درهم. يعني الا لقيتوهم نيزيتي با لي في خذوهم، واعرين لواحد الدرجه ما تقدروش تصوروهم ومريحين بزاف في العين. دونك مورا لي ايلاشز غنرجع للبنات اللي عويناتهم صغيورين. عندنا في هنا الداخل ديال العين كنكحلو بقلم بيض ولا بيج على حساب الميكاب. قلم بيج اللي هو لا كولور ديالو بحال هادي، وعندنا قلم بيض اللي هو لا كولور ديالي بحال هادي. وعافاكم حتى الا لقيتو بحال هاد القلم خذوه.
راه داير 10 دراهم ولا 15 درهم، مي ما غاديش تلقاو كي بحالو ما عرفتش فين، حيتاش هو داير بحال الجل. هو تلقاو غالبا في الشمال، حيت هو ديال اسبان واعر، خذوا فيه شحال ما قديتو. كيجي في العين خطير. وهذا حتى هو بيض مي ما كيعجبنيش بزاف حيتاش باهت، يعني تقدري تستعمليه بحال في لا بوبيير موبيل ديالك باش تراسيها شي حاجه بحال هكا، مي باش ديريه لداخل ما كيعطيش بزاف. وبيان سور ما نساوش، ما غاديش نساو الماسكارا اللي هي احسن حاجه عندي، اللي هي هاد الماسكارا. كنصح كاع البنات كاع البنات كاع البنات ما كنقولها دوبوي انكم تاخذوا هادي ماكسي فوليوم. لدرجه انا ما عنديش شفار، عندي شفار فريمون صغار، وملي كنديرها كيولي عندي شفار طوال، لدرجه كيقولوا لي واش مركبه شفار، كنقول لهم لا، كيقولوا لي علاش اصلا كتركبي شفار. هاد الماسكارا تقدري ديريها تبقى لك 24 ساعه ما كدوب ما حتى شي حاجه، وكتطلع الشفار لواحد الدرجه ما تقدريش تصوريها. والثمن ديالها واقيلا 50 درهم، مي حتى هي غتلقايها يا اما في الاسبان يا اما في الجهه ديال طنجه الناظور، تما فين غتلقاي، يا اما في هنا في الداخل ما كايناش. ومورا ما سالينا العين ديالنا غندوزو بيان سور لو تان. عندنا في لو تان غنبداو بلي فون. باول حاجه كيخصنا بعدا نابليكيوها اللي هي البرايمر. البرايمر شي حاجه مهمه، علاش؟ لانها كتعطينا لا باز. ما يمكنش نجيو نابليكي الفونديشن، غادي يبان اول حاجه غادي يضرني في البشره ديالي، ثاني حاجه غيدخل في المسام ويقدروا لي بور يوليو واسعين اكوز ديال الفونديشن. والبرايمر كيعطي له لوك جذاب، ويقدر انه يبقى لك النهار كامل. وكتختاري بيان سور البرايمر على حساب لابو ديالك. انا بوغ موا كيعجبني هذا البرايمر هذا ديال لا مارك يان دوان، كيعجبني بزاف حيتاش كيعطي بحال واحد لا لوميير للوجه قبل ما تحطي الفونديشن ديالك، وحتى لي بور ما كيبانوش بزاف. انا جيم بيان هاد البرايمر، انا كان يوتيليزيه نورمالمون ديما ولو بري ديالو 99 درهم. ابري مورا ما كنديرو البرايمر كنخدمو الكوريكسيون سيتادير كنخدمو كاع لي ديفو اللي عندنا في وجهنا، يا من لي طاش يا من الحبوب يا من لي سيرن، هادشي كامل كنخدموه بالكوريكتور. مثلا عندنا هاد لا كولور هادي نورمالمون كنيوتيليزيوها الحبوب، اي حاجه فيها الحمرار كنديروها. عندنا نورمالمون هاد الفيولي هذا كيدار لي سيرن، وتقدري ديري الا كانوا لي سيرن مجهدين بزاف كنختاروا الاورانج ولا الحمر. وموراها عندنا مثلا الا كانت شي طاش كبيره شي حاجه دو بريفيرونس الحمر. وتا الا ما كانش عندك الكوريكتور تقدري تخدمي بروج على ليفر، يعني روج على ليفر في لا كولور حمراء تحطيه في الجهه اللي عندك فيها مثلا زروقيه ولا طاش ولا هذا، كتابليكي مزيان. ابري فاش كتحطي الفونديشن ما كيبقاش يبان. موراها كندوزو لي فون دو تان. لي فون دو تان كاينين بزاف ديال لي تيب، كاين لي فون دو تان ديال كل نهار، كاين لي فون دو تان لي فول كوفر، سيتادير ملي كتحطيهم صافي لابو ديالك كامله كتدرق. عندك الموين كوفر يعني اللي كيكون الكوفرتور ديالو لابو موديري، وكاين اللي كيكون فريمون ليكيد اللي بحال بيبي كريم بحال داكشي كامل. المهم غندويو على اول فونديشن ديال لا مارك فيتمي اللي غتلقاوه في اي بارفومري. انا جي بريفير هاد البوماد على هذا، حيت هذا لا تيكستور ديالو شويه ثقيله، مي هذا فريمون خفيف، يعني تقدري تستعمليه زعما كل نهار، وتقدري ديري كوش وحده اذا كنتي باغا الكوفرتور عاديه، وتقدري ديري دوبل كوش الا بغيتي يكون شويه الفونديشن عامر في الوجه. ولو بري ديالو كيدير واقيلا شي 80 درهم فحال هكاك. كاين واحد الفونديشن اللي انا فريمون كنموت عليه وقلبت عليه دوبي لونطون هنا في المغرب وما لقيتوش، ولقيته برا وخديته، اللي هو ترو ماتش. هذا ترو ماتش ديال لوريال، ما كنمشي عليكم ما عرفتش لو بري ديالو بالضبط، ما بقيتش عاقله عليه، مي واعر بزاف، ولكن ما يصلحش كل نهار حيت الكوفرتور ديالو شويه مجهده، ماشي بزاف مي شويه. المهم زوين بزاف، ما كيدير لا طاش ما كيتجمع ما حتى شي حاجه، واعر.
واللي كيعجبني في لا كوفرونس توتال، يعني اللي كيعجبني فونديشن فول كوفر هو الفون دو تان ديال يان اندوان. فون دو تان ديال يان اندوان ملي كتحطو ماشي كيجي بحال الا درتي كوموندي بالعربيه المرطوب، لا كيجي زوين، عطي واحد لو لوك زوين، ما كيتحببش. المهم جلام بيان، فيه بزاف ديال لي كولور. ها هو ديال يان اندوان، و لو بري ديالو 149 درهم. البنات اللي لابو ديالهم واخا تكون سونسيبل واخا كلشي يديروه بلا ما يخافوا حيت زوين. وواحد الحاجه مهمه اللي بزاف ديال البنات ما كيديروهاش، اللي هي ملي كتجي كتابليكي نورمالمون الفونديشن بانس ديال الفونديشن، يا اما لو بانس اللي كيكون هكا تريانغولير ولا اللي كيكون داير او بلا، وابري كتبلنديها بالبيوتي بلندر. البيوتي بلندر خاصها تكون سبونجيوز. والحاجه اخرى البنات لافوت اللي ما كيديروش هي انهم ما كيفلويديفيوش البيوتي بلندر قبل ما تبلندي بها خصك تفزقها. انا نورمالمون تفزقها بالماء عادي، انا كنفزقها بلو تيرمال، انا اصلا كندير ديما لو تيرمال دو بريفيرونس يتفزق بها باش كومسا كتعطي لوك زوين، واخا يكون الماء واخا يكون اي حاجه سي با غراف. وحتى لهنا غنكونوا سالينا لا بروميير بارتي ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر تكونوا فهمتوا. ما تنساوش الا عندكم اي سؤال تقدروا تصيفطوه ليا يا في الكومونتير يا اما في الانستغرام ديالي. الانستغرام ديالي هو اكرام واس ميك اب. وما تنساوش سبسكرايب وجيم وبارطاجيو لا فيديو او ماكسيموم، ونتسناكم بيان سور كاملين في الفيديو الجاي.